السلام عليكم، انا من دوار بولكراكر، الله يرحم والديكم، جماعة ايت فاسكا سيدي داود. من الاول راه قلت لكم راه تيجي هذاك الشيء، بعض المرات تكون ما بها حتى حاجة، بعض المرات راه فيها هذاك الشيء ديال العنف، تتبغي تضربني، تتغزي، تقجني، لا اله الا الله. ما سكرت ليها والو. وشحال هذه باش مريضه، تقريبا 15 عام ولا اكثر، وهذه راه عام هذه باش مربوطة، تنربطوها ونحلوها نديوها للسبيطار، ماشي هذيك 15 يوم ويطلقوها. وهاد مؤخرا عام هذا من العيد الصغير ديال ذاك رمضان اللي فات، قريبه تكمل العام هي في السلسلة تما تاكل وتشرب، ولا اله الا الله. الله يكثر خيركم الا كاين اللي يعاونني، الله يرحم والدين، راه ما سكرت لها والو، غالب الله. السبب المشكل الله اللي عالم. قلت لك راه في هذاك الشيء بالوسواس، باش هذاك الشيء تتقلب الخبز وتقلب تحت المخدة وتحت المنطه، حتى بغات نهار بغات تخرج، انا خرجت بالليل، خرجت بالليل ما شدوها حتى السويقه. ثاني الغد ليه داوها المشيش، قال لي القايد البار جيب اجي نعطيك الورقة ديها، بعدات 20 ديك الساعة طلقوا، جاو دوروا الباج، قال لها جيب اجيبها، جابها. ايوا دات كاع 20 يوم كاع عليها كثرات ولا شهر، عاوتاني نردوها للسبيطار، تدخل ديك 15 يوم وتيطلقوها. بعض المرات تيصيفطوا لينا، بعض المرات تيطلقوها بوحدها. ايوا لا اله الا الله. بارا 3 سنين هادي باش مات، وانا الغالب الله ما سولت لها والو. قلت زعما الا لقيت شي جمعية ولا شي حاجة اللي يشدوها عندهم يتهلاو فيها، تاكل وتشرب تما، والدواء ديالها كيديموا لها امانته، داك الشيء اللي كنتمنى في خاطري انا، حيت ما سولت لها والو، ضربت بجهدي حتى عييت.